العربيه متبهدله تراب، فتافيت الاكل في كل حته، والرمل مالي الدواسات، وطبعا مش فاضي كل يومين تضيع ساعتين في المغسله وتدفع مبلغ وقدره. انسى بقى كل ده. احنا جبنا لك المكنسه اللاسلكيه الجباره، من غير سلوك ومن غير دوشه، الجهاز اللي ما بيقولش لا في اي حته، شفط جبار لكل الفتافيت والرمل، من الكراسي ومن الدواسات، ملكه الاماكن الضيقه، وتنظف بيها كيبورد الكمبيوتر وزوايا الكنب اللي في البيت، كمان تقدر تطرد بيها اي تراب او ورق شجر من على كبوت وسقف العربيه. المفاجاه الكبيره بقى ان المكنسه دي هتنفعك في المصيف والرحلات، انفخ بيها العوامات والكور، اشفط بيها الهواء من اكياس الهدوم، ووفر مساحه في دولابك. لاسلكيه 100%، ووزنها حوالي نص كيلو، وقوه شفط جباره، بتتشحن بواسطه USB، يعني معاك في اي مكان، والفلتر بتاعها قماش بيتغسل ويعيش معاك. اطلبها دلوقتي وخلي حياتك اسهل، ومعاك ضمان استبدال واسترجاع 14 يوم. عشان تشتري وانت مطمن، اطلبها قبل ما الكميه تخلص.